قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الأول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جيون اللي بتكون متخفية في الشنطة بتاعتها أصلا وهي طالعة من بيت جون، واللي هو بيشوفها بيكون مستغرب في إنها بتعمل إيه بيتهم، وبيكون شايف إنها بتاخد شنطته أصلا، وعلشان كده بتحاول تشرح ليه كل حاجة وإنها مش حرامية وجت عشان تاخد هويته، وبيكون مستغرب من ده. وفي الوقت بتقول إن الشنطة دي بتاعتها أصلا، وبتحاول في إنها تشرح ليه اللي حصل عشان شنطتها دي جات له عن طريق خطأ، وإنها اتبدلت معاه وعلشان كده بيصدقها، وبيقرر يروح يتكلم عن هويته وإنه لسه بيطلعها هي والفيزا الخاصة بيه. وفجأة بيخبط فيها وبيقلبها على طول وبتطروا من بعض اصلا، بس انا بتشوف الصور الخاصه بعيلته وبتلاقي هويته والفيزا بتاعته، وبيتبسط كتير. ولما بتشوف ايده بتقرر انها تروح تعالجه، وبيكون متاثر جدا منها وبيفتكر وقت الجرح اللي حصل في وشه منها اصلا، وشايف ان الدكاتره عندهم مشاعر اكتر من الناس العاديه وانها تكون معاه عشان دي وظيفتها، وبيقول ان هو كمان هيكون معاها مهما يحصل، وبيكون فرحان كتير انه مع نفس الجانب. فبنروح لسانيان اللي بتكون عرفت تلاقي شين، وبيكون بيحاول يتجنبها على طول، وبيقول انه مش بيرد عليها علشان هو مش بيحبها ولا عمره يحب حد، وبيكون مستغرب جدا من كلامها، خصوصا ان الصور اللي جابته ليه كان بيدل على علاقتهم، وعلشان كده بتتضايق عليه اما بيقول عن سارو، وبتقرر في انها تمشي وتسيبه على طول. فبيعدي الوقت وبيكون ماشي وبيتخيل ان في شخص متابعه. فبنروح لجيون اللي بتكون شغاله وبتفتكر وقت معالجه جروح جون، وبتكون مش عايزاه يبص لها كده عشان بتحس في انها وحشه وحتى انه يكون جنبها، بس هي مش هتقدر تعمل ده وعايزه تركز في العمل وخلاص. فبنروح لجون اللي بيروح لصاحبه بنغ وبيرد له وظيفه علشان يفتح وكاله خاصه بيه، وطبعا هو بيكون شايف ان ده صعب جدا، وبيشوف علاقه تيو مع يو، وبيكون متضايق كتير علشان في نظره في انه بيخون جيون، وبيكون مش منتبه لكلام بنغ خالص، وبيقرر انه يسيبه ويروح يمشي على طول، وبيفضل متابعه وبيروح يركز مع جيون وهي في العمل وحبيبها جدا، وبيروح يجري عشان يشوفها اول ما بتنزل في المصعد مع تيو يو، وبيقرر يروح معاهم. ولما بيكون يقدم لها الزهره بتكون اتاكلت وباظت اصلا وبقت وحشه، وبيلحق نفسه في ان هي دي الزهره وبتمشي على طول، وبيكون مش عارف يتعامل ازاي مع تيو وبيمشي. وهنا سام بتيجي وبتكون عايز توصل لحاجه، فبنروح لهان هو مع سونغ، ولما بتشوف جيون بتروح تجري عليها على طول عشان يخرجوا سوا للعشاء، وبتقرر تاخدها على طول، وبيروحوا المتجر وبتعرفها ازاي تتعامل مع الاشخاص. وسام بتكون مبسوطه بيها جدا وعايزاها تسيطر على مشاعرها شويه، وبتقول انها لو بتتعامل كده مع الاشخاص فهم كده مش هيحبوها. ولما بتعرف ان عندها صاحب بتتصدم، وجيون مش عارفه الكل مستغرب لما بتقول في ان عندها صاحب اصلا. فبنروح لشين اللي بيشوف ان هان مش في العمل وعاوز ياخد استشاره من جيون، واللي بيزعل لما مش بيلاقيها، وبيقرر يروح ينام عند جون، واللي بيروح يفكر فيه علشان كان بينام على طول ومش بيقول الكلام المعتاد بتاعه قبل النوم واللي كان لسه فاكره من زمان، وان اللي بينهم ذكريات حلوه وبس، ومش عارف ازاي بس مش فاكر اي حاجه وحشه اصلا. فشين بيعرفه في انه كان معاه ومتعلق بيه على طول، وعلشان كده جون بيضحك عليه وبيقومه مخصوص علشان يطفي النور وينام بهدوء كده. فبيعدي اليوم مع سان اللي بتروح تتمرن الصبح وبتشرب البيره، وجيون مش عارفه انها ازاي تعمل كده على الصبح اصلا، وبتروح تديها هديه غاليه للقابض من ايطاليا وانها تبقى تشاركها مع صاحبها ده، بس بترفض، وبتقرر انها لا تهتم بكل حاجه في حياتها احسن، وعملت كده علشان كانت عايزه تقول لها ازاي تجذب الرجاله. وطبعا جيون بترفض ده على طول وبتكون عايزه تسمع، فبتروح المشفى وبتركز في دقيقه بشكل كبير ومرتبكه. فهنا سام بتكون بتهتم بشين وبتعمله مساج حرفيا، ومش عايزه اي حد يعمل صوت، ولما منغ بيجي يقعد ساكت، وحرفيا كلهم بيخافوا من سان اصلا. وبتروح تشوف الجرح اللي في رجله وبتلوم هونغ علشان هو اللي خلاه يلبس الملابس دي اصلا والحذاء ده، وده السبب في جرح رجله. فبيعرفها في ان الراعي ولا اجبره على ده، وعلشان كده بتقرر تاخد الحذاء وبتروح لاصحاب الحذاء ده علشان ازاي يأذي ابنها في يوم المباراه كده عادي، وبتقطع العقده اللي بينهم وتدفع الغرامه وتمشي على طول. فبنروح لجون اللي بيكون مع اونو وبتكون متضايقه علشان هي سابت الوكاله بتاعتها ولسه متعرفش يعملوا ايه اصلا، وعلشان كده بيروح يصبرها علشان لازم تهتم بجسمها، وهو يساعدها وبتقرر في انها تثق فيه وبلاش تستهين ليه اصلا، وهتعرف امها علشان لازم يدفع اول مبلغ قبل 10 ايام، ولما عملش ده فكل حاجه هتخلص وبتمشي. وهو بيكون
مرتبك طبعا. فبنروح لكلام جيون مع هان وتي عن مصير جون واللي بيكون ماشي والكل معجب بيه، خصوصا انه وسيم بشكل كبير، وبيروح بيلاقي ان الكل حبه، ولما بيكون يمشي يوم بتيجي وبتوقفه على طول ومش عايزاه يمشي من غير ولي امره، ولما بتفضل مصر على ده بيروح يأثر عليها وبيبص لها بشكل كبير. فبنروح سباق الخيول ده واللي عاوز انهم يروحوا هناك سوا، وبيبان في انه درامي جدا قدامها وعايزه تعرف وافتكر حاجه من ذاكرته القديمه ولا لا، وكل همه ان يشوف اللي عاجبها في تي او ايه وعايزه تنفصل عنه، وبتقول ان حبها الاول وده بيزعله جدا، وبيعرفها في انه يروح يشوف اوضه الشخصيات المهمه ويرجع لها تاني بعدين. فبتكون واقفه مبسوطه بالمكان ده علشان اول مره تيجي لنا اساسا، وبتتراسل مع تي او علشان يتقابلوا النهارده سوا، بس هو بيكون مع يو مش بيعرفها في انه مرتبط بيون في السر، وبيكون جون خرب عربيته خالص واللي هنا بيروح يمسك ايد يون اصلا وبيكون معاه بيحماه على طول. فنروح لجون اللي بيروح للشخص المهم ده واللي بيران على السباق وعاوز يقول له على الحصان لو ران عليه وكسب بيتعاون معاه ويبقى تمويل خاص بيه، ولما بتجاهله بيحاول يقنعه في احتمالات فوز كل حصان وان الحصان اللي مران عليه يخسر على طول، وده اللي بتاكده يون كمان بما انها دكتوره نفسيه وهتتولى الصحه النفسيه للوكاله، فبيخليه يختار الحصان اللي يران عليه في اقل من دقيقه. وطبعا جون بيكون مرتبك ومش عارف يختار ايه اصلا، وبيختار الحصان رقم 3 في النهايه بس بيطلع على طول، والحاف انهم بيسمعوا ان الحصان رقم 3 هو اللي فاز بالسباق وعايزين انه يقابله من تاني، بس بالظرف انه مش مهتم وعاوز يراسله ويحدد معاه ميعاد ويقابله بعدين، وبيمشوا سوا وبيعرفوا ان اللي حصل ده كان حظ بما انه كان رياضي وعنده احساس بكل الرياضات، وهي بتفضل مستغربه منه جدا. فبيعدي الوقت وبيروح يقرب عليها وبيهتم بيها وعايزه تركز في عملها اكتر وبيمشي، بس لما بيوصلوا بتكون جعانه وبيعرض لها طعام بالليل، بس تقوم يرن عليها وبتعرفوا انها مع جون المريض وبيتفقوا على المقابله اساسا. فبيكون بيتكلم مع الدكتور هونغ واللي عاوز يعمل دراسه مشتركه بين الطب النفسي وطب الاعصاب، واللي بيكون بيحاول يقنعهم بده. فبنروح لجون اللي بيكون هيفحصوه وده من غير جيون واللي عاوز يعمل ده من غيرها، وبيروح يخدروه بالفعل وسط وجود تي او ومش عارف وانا بيعمل ايه رغم انه هتقابل مع جيون. فبنروح ليها وهي بتشوف اللي دي اللي خدتها من ثانيان وعايزه تحضر اللي تعمله بما انها بتحبه وناويه تعترف بحبها ليه اصلا، وبتحضر كل الاجواء لاعتراف بحبها ليه، واللي بيخلص وبيكون يروح لها على طول وهي بتشوفه، بس في الحال بيكون ماشي وبتقرر تروح تتابعه على طول وهو رايح لشخص، والحال انه بيكون بيتكلم مع يو وبيعرفها في ان هو جيون صحاب بس وعايزين يعلنوا انهم مرتبطين سوا، وبتكون مصدومه كتير علشان الشخص اللي بتحبه كان في علاقه مع حد تاني وخدعها، وعلشان كده بتروح تجري على طول وهي مصدومه، وده عشان تتخلص من التحضيرات اللي عملتها دي. فبنروح لجون اللي بيفوق بعد الفحص اللي بينهم وبيكون قام تعبان كده وبيمشي، ويوم بتوصل وبتقرر انها تخبي كل ده وبتروح تطفي كل الشماع الرومانسيه دي اصلا، وفجاه بيكون هيجي بس بيروح ورا يو وبترتاح انه مشي اصلا، وبتكون حزينه بشكل كبير من اللي حصل ده، وبتفتكر وقت ما هو اللي طلب منها الارتباط لما يرجعوا من السفر وبيقعدها بده ومش عارفه ايه اللي حصل، وفجاه جون بيجي ليها وعاوزه ترتاح وتواجهه بس بترفض تجيب اللوم عليه علشان هي كانت بتحبه ومصدومه جدا ومش قادره تبكي اصلا ومش عايزاه يهتم بيها خالص ولا انه يجي جنبها، وبتخليها حزين وبيمشي على طول. فبتكون ماشيه وهي حزينه وبتقرر تبكي، بس شين بيجي وبيشوفها كده وعلشان كده جون بيروح يهدد تي او وبيكون متضايق عليها على الاخر. فشين بيروح يوصل يون وبيجيب لها مشروب وبيحاول يفرحها شويه في الحزن اللي هي فيه ده، وبتخليه يشرب معاها وبيركز فيها جدا. فبيعدي الوقت وبيروح يفتكر اللي حصل وبيفرح ومن الواضح انه يحبها. فبيعدي اليوم وسونغ بتلاحظ في انها تعبانه اصلا، وفجاه يو بتيجي جري عشان هي جت متاخر، وفجاه بتشوف السلسله اللي معاها دي واللي من تي او بتحزن والكل بيلاحظ ده، وبتفضل ماشيه وهي حزينه جدا. بس هنا بيجي جون انه خرج من المشفى وتي او بيجيب اللوم على جيون والصراع اللي بينهم وعايزين انه يرجع اصلا، بس بيوروا له اختبار الاعصاب وعاوزوا يستبعدوا من التجربه دي، وتي او بيكون سوسه فعلا. فبنروح تجمعهم في البيت وبيكون الكل مرتبط جدا. فبنروح مقابله يون مع تي او اللي بيتبسط بيها وبيمثل، وعلشان كده بتتخيل اللي عايز تعمله في كل شويه وفي كل كلام بيقولوا ليها، والحال انه جابها علشان يحول البحث لقسم الاعصاب ويسحبوا منها اصلا وعاوزها تفكر وبتمسك نفسها بالعافيه. فهيوم بتروح وهيوم بيروح جري على ثانيان وبيكون الكل مبسوط بيها اصلا، وبتفتكر جون وقت ما دافع عنها من تي او وبتقرر تروح تشوف حالته وتبعت لتي او وناويه تنقل لحالة جون، بس بتوصل للمشفى وبتجمع كل حاجتها وبتشوف التقرير وبتتضايق منه وبتروح تلوم نفسها علشان كان لازم تحمي جون، وبتتضايق على تي او وبتتخلص من اي حاجه خاصه بيه اصلا. فبيجي
سوار ثانيان وبتفتكر وقت ما شافت شين وهي في حفله تجمع خاصه بجون وبتروح وبتقرر تبوسه. فهنا جون بيشوف دعوه الحفله وبيفتكر اللي حصل وقت ما شاف حبه بتبوس شين ومش عارف هي ده اصلا، واللي سام بتقرر تسيبه وبتتمنى امنيه علشان لسه موجوده. وجون بيفتكر اللي حصل وفجاه يوم بتجيله وهي متبهدله من المطر وبتفضل تتكلم كتير وعايزه تقعد معاه بما انها دكتوره الفريق وبتصدمه. والجزء بيخلص علينا، فترى يحصل ايه بين جون ويون ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.